السلام شباب، مرحبا بكم في فيديو جديد كالعادة. اليوم غادي نخدمو على الجيم كما شفنا في المخطط ديال الجيم. خدمنا على اليو اي، اليوم غادي نخدمو على الجيم. وفي هذا الفيديو غادي نعدلو على البوطون ديال لي سيتينغ ونصاوبو الكونفيرم وحتى الاباوت اس. ما نطولش عليكم، ليتس جو. الدراري نبداو. كما شفنا راه ديجا انا زدت واحد شويه ديال الديزاين في السين وبشي بارتيكل سيستمز وهاد الباترفلاي. المهم غنخدمو على الجيم كما شفنا ديال اللود اوت. غنديزاكتيفيوها وغادي نمشيو ناكتيفيو الجيم. هادي هي الجيم. حنا نخدمو في الجيم فيها الكاونت داون وفيها الهول يو اي وفيها البوز مينيو. غادي نخدمو اليوم على البوز مينيو. هادي هي البوز مينيو، فيها ريزيم و اكسيت، فيها دو بوطون. غنكريو نردو المود 2 دي، نكريو واحد الايماج يو اي ايماج. نشونجيو ليها السبلايت ديالها. نشونجيو الكولور ديالها، نديرو شويه غامق مزيان. نقصو واحد شويه في الاوباسيتي. ونكريو في وسطها دي يو اي اخرين، ايماج اخرين. غادي نشونجيهم حتى هما، نعطيهم السبلايت ديالهم. ناخدها وندير ليها سيت ناتيف سايز باش تاخد السايز ديالها الحقيقي تاع الايماج. شوفها في الجيم كي تبان مزيان سا مارش. غنسميو هادي ريزيوم، ناخدو هادي كوبي كولي. كوبي كولي. غادي ناخدو ندير لها اد كومبوننت الايماج اللي صوبنا، هاد الايماج الكحله ندير لها اد كومبوننت. ونمشيو للي اوت ونديرو هوريزونتال لي اوت جروب. وغادي ناخدو هاد ريزيوم وندير لها كونترول تي ونكوبيوها 3 مرات. نرجعو للايماج ونديرو سونتر سبيس، نخدمو على السبيس، نخدمو على الليفت والرايت. المهم نسونطريو سميتهم، نسونطريهم لي بوطون، نسونطريهم يكونوا مزيان. لا سونتر بعدا هذا ابليفت، ندير لهم فين لهم سونتر، لو سونتر لا ميديوم سونتر، ميديوم سونتر دايما خداماش. نخليهم ابليفت سامارش يبانو مزيانين. غنشونجيو الكولور ديال هاد الجوج، نخليو كاع حنايا. هادا نشونجيو ليهم اليو اي ديالهم، نديرو اليو اي الزرقا سامارش. غناخدوهم هادي ندير لها اكسبتيت. وغادي نردوها سيتينغ. وفي وسط منهم غادي نزيدو واحد اليو اي اخرى ايماج اللي غادي تكون هي الايكون. غنشوفو الايكون ديال الريزيوم، شي ايكون اللي تجي مع الريزيوم. ناخدو من الاحسن كاع ناخدو هادو نحيدوهم وناخدو على هادي دوبليكيت ونشونجيوهم.
نشونجو هاد الحمرا لا اكسيت غونومي اكسيت مش اكسيت توكاك نيت اكسيت. وهنايا نخليوها سيتينغ الاخرى ريزيوم. سيتينغ ردوها نجي ناخدوها سيتينغ ريزيوم. سيتينغ نشونجيو ليها الايكون ديالها نزيد نردوها ايكون. نشوف الايكون ديال السيتينغ مزيان. باقي لنا الاكسيت نشونجيو لها حتى هي الايكون ديالها. سامارش غنشونجيو الباك جراوند ديال شونجيو لها الكولور ديالها سامارش. غادي يبقى لينا نشونجيو تكست نشونجيو ليه الفونت فاميلي نديرو ميلكي نايس نزيدو ليه في السايز وردوه اوفر فلو ونقصو ليه في السكيل ديالو باش يكون ميم بيكسيليش وتيبان مزيان يعني عطي الوضوح مزيان. ناخدو هاد اكسيت ونشوفو زيد ليه جيم سيتينغ كيت لودين. حنا نمشيو للاكسيت هادو اللي صاوبنا بثلاثة لي بوطون ندير لهم اد كومبوننت بوطون. نمشيو لاكسيت ندير لها اد نمشيو لاكسيت القديمه نشوفو زيدين جيم غنرجعو لاكسيت ونعطيوها الجيم السكريبت اللي فيه الجيم ندخلو الفونكشن جيم سيتينغ ونشوفو اكسيت اكسيت ماشي هي هاديك كيت تو لود ونشوفو تاني ريزيوم اش فيها ريزيوم نيت غادي نرجعو نعطيوها جيم ستيت ونعطيوها ريزيوم. بيبقى لنا سيتينغ نخدموها بوحدها نمسحو هاد القدام كما تنشوفو هي صاوبنا السيتينغ تيبان لي خصنا نقصو هاد لي بوطون شويه. تندير كونت شيفت تنكليكي على الاولى تنكليكي على شيفت ونكليكي على الاخر باش يتسيليكسيونا اوتوماتيك كاملين. ونكليكي على اف في الوسط نقصو واحد شويه السكيلز ديالو سامر. يمكن لنا نزيدو كاع التكست لتحت اللي بغيت نزيدو التكست هنايا باش يعرف كل حاجه ديالاش. حنا نخدمو دابا على السيتينغ غنمشيو لسميتو البلاصه اللي فيها السينز كما تشوفوا راه كاين واحد السين سميتها الشوب غنكليكيو عليها ونديرو سيف باش يتصوفكارد هادشي اللي صاوبنا قديم وندير لها كونترول تي وندوبليكيتيها. هاد السين نرجع نسميوها سيتينغ وناخدو المين اللي صاوبنا ونحطوها في دراغ دروب فسميتو. غنمشيو نمسحو داكشي اللي كان قديم في السين غادي نرجعو لليو اي ايماج لود اوت ونقلبو على السيتينغ. من الاحسن كاع حنا ناخدو هاد اللود اوت كاملها ونحطوها هنايا ونمشيو لهاديك السين اللي درنا لها لود هنايا نكليكيو ضغوات ونديرو ريموف سين ما ديرش السيف ديال دونت سيف باش ما يتصوفكارداش داكشي اللي خسرتي تما. ان اكتيفيو هادي غنمسحو هادشي اللي قديم كاملو نخليو غير السين بوحدها هادي اللي لتحتها نخليوها بوحدها نحيدو هاد الميشن بوب حتى هي ان اكتيفيو هادي
هادي اللي بغينا نخدمو حنا عليها. هاد الكانفاس هذا غناخدو ليه السمية ونمسحوه. غنخدمو على الباك جراوند. دابا هو تيقول لنا نو كاميرا، غنعطيوه كاميرا هي مؤقتا باش ما يبقاش مصدعنا، ونخدمو على الباك جراوند. غنعطيو باك جراوند سميتو، نشوفو شي باك جراوند غنعطيوه هادي. ما ديجا حنا نخدمو باللون الليموني، غنكملو كلشي ليموني. غناخدو البوطون كلوز بوطون تا هو نعطيوه الايقون ديالو. تايتل تا هو نشونجيو ليه الفونت فاميلي، نزومو شي شويه ونردو ليه اوفرفلو ونقصو ليه في السكيل، ونعطيوه الشادو نزيدو في الكحل شويه تيبان مزيان. غادي نرجعو لهاد لي تيكست اللي كاينين هنايا كاع نشونجيوهم الفونت فاميلي ديالهم. ميلكي ميوزيك تاعي نشونجيوها لميلكي. اس اف اكس نشونجيوها لميلكي. نكليكاو على نهاند طول، بيبقى لنا هاد الدو بوطون هادو غنخدمو عليهم. مي قبل ما نخدمو على البروغريس الباك جراوند، نكليكو على ماستر سلايد وناخدو الباك جراوند ديالو نشونجيوها. غنعطيوه هادي سامرش، نشونجيو واحد شويه، نعطيوه جهة الليموني واحد شويه هكا مزيان. نفس الشي غنديرو ليهم كاملين. نسيليكسيوني لي باك جراوند كاملين، نكليك على كونترول ونسيليكسيونيهم باش يتبقى لهم نفس الحاجه كلهم دقه واحده. غنشونجيو نعطيوه الباك جراوند ونشونجيو في الكولور. غنمشيو ناخدو الكولور من هنا كوبي كونترول ونكليك عليهم بجوج وندير بيست باش يكون بحال لي كولور. يبقاو لينا عاوتاني هاد لي زونتيت ديال ناخدو عاوتاني الفيل اريا نحلهم كاملين ونكليك عليهم كونترول فيل ونشونجيهم مره واحده. غنعطيوهم هادي مصامرش مزياناش هاديك. مصامرش مزياناش ما مزياناش لي بيرفكت تا هادي ما مزياناش. شوفو شي حاجه مزيانه مزياناش نشوفو كاع غير ديالهم خدمو بديالهم ونشونجيو ولا الكولور سامارش. نزيدو واحد شويه هادي هنا سامارش مزيان. غنمشيو دابا للهاندد، كلهم نحلو على الهاندد ونسيليكسيونهم كلهم دقه واحده. الهاندد هاندلد ونشونجيو ليهم تما الايقونه نعطيهم هادي مزيانه. ما بيهاش، غنشوف لها شي حاجه احسن كاع. ما مزياناش. يعني داكشي تيبغي واحد الدقه واحد الملاحظه واحد الذوق. يكون عندك الذوق هادي مزيانه بيرفكت. غنشونجيو عاوتاني لي بوطون اللي بقاو، نخدمو على لي بوطون نسدو هادو كاملين هاد لي سلايدز نشوفو الاباوت نهبطو هاد الاباوت هنايا
نشونجيو الايماج ديالو، نعطيها كولر ليموني، تيبان لي هادشي ماشي هو هداك. المهم شوفو ديليتد بوطون، ناخدو دوبليكيت تاع اباوت ونسميوه ديليتد بوطون، كنترول سي باش يكون نفس التقادة. ديليتد بوطون اش يدير؟ تيدير سيتينغ بوب ديليتد بوطون، ندير هكا، ناخدو هاد سيتينغ بوب ونحطوها هنايا، ندخلو فونكشن سيتينغ بوب ديليتد نيت، غادي نشوفو نتشيكيو ديليتد داتا مزيان ونمسحو هادي، معندناش باقي بها غرض. ونشونجيو لها هادي كاع الكولور الاحمر، تيبان لي هادشي مزوينش. نشونجيو واحد، نديرو ليهم واحد القلب زوين، نشونجيو ليهم حنا الايماج الاباوت، غنعطيوها الايماج فينك ها هي، ونديرو ليها سيت نيفتيف سايز، ونحيدو ليها الكولور. نفس الحاجة نديرو الايماج الاخرى، نعطيوها هادي سيت ناتيف سايز، تبان هادي حمرا حيت حمرا بزاف، نحيدو ليها نخليوها الكولور الطبيعي ديالها، ناخدوهم بجوج سيليكسيونهم بجوج، نقصو ليهم السايز ديالهم مزيان، سونطريهم في الوسط، ناخدو داك التكست تا هو نسيليكسيوني كونترول، نهبطو لتحت، نشونجي ليه الفونت فاميلي ميلكي، نزوميوه لي اوت، ونقصو السكيلز ديالو. غناخدو هاد السمية اللي كاينة هنا، كنترول، ونكوبيوه هنا ديليت الداتا، نشوفو الريزولتا مزيان. الريزولتا غنزيدو فيهم واحد الايكون ايماج، كليكيو على اف هنايا ديال about us، نشوفو شي ايكون تكون جاية مزيانة مع about us، نقلبو عليها اليو اي، على about us نسموها ايكون. ديما من الاحسن نسميو هاد الجلد نزيدو باش نعقلو عليه ايكون، كنترول تي، ونعاودو نسونطريوها في الاخر، ندير كنترول ريست، ونشونجيو لها حتى هي الايكون، نكبر شويه الايقون ونعطيوها الكحل، شاش الابيض مزيان كنعطيوها الكحل. سامارش غنتيستيو، كلشي خدام مزيان، هادو تا هما نكملوهم. مي في الفيديو الجاي ساو الدراري، نادي نهاية الفيديو، نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساوش ديروا سبسكرايب جيم ملي عجبكم الفيديو، ولا عندكم اي تساؤل ولا مشكل خليونا في الديسكريبسيون. نشوفكم مرة اخرى، بيس.